من أروع الوصفات الصيفية اللي ممكن تحضروها، وصفة تعليلي توجدوها، تقدروا حتى ديروها مثلا اليوم تبقى لكم الغدوة. يعني توالم بزاف الخدامات اللي عندهم شغالات، اللي عندهم خرجة. رايحين نديروا بطاطا مقلية شرمولة بالكمون. هنا عندنا طرف تاع جombo تاع الدار، تقدروا ديروا تاع البقري ولا تاع الغنمي ولا تاع الدجاج كيما حبيتوا، وتقدروا تحوطوا حتى بزوج مغارف كبار تاع الزيت عادي. عندنا 3 فصوص تاع الثوم، مغرف صغيرة تاع درسا حارة، مغرف صغيرة تاع طماطم مصبرة، السيقة تاع المعدنوس باش يقطعوا الحموضة الزايدة اللي تكون في الطوماطيش كونسيرف. التوابل عندنا شوية تاع الملح، الكمون، القزبر، توابل تاع اللحم ولا التوابل تاع الدجاج كيما حبيتوا. عندنا تاني زرعة البسباس، عندنا شوية برك تاع التوم بودرة. درنا هنا حوالي زوج كيسان يعني كبار تاع الماء، باش نخلو المرقة ديالنا يعني تغلي وتعقد، باش نحطو من بعد فيها البطاطا المقلية. هنا بعد حوالي 10 دقايق يعني المرقة ديالنا راهي تغلي. عندنا تاني بجيه رانا حاطين طنجرة فيها الزيت. قلت لكم دايما باش تقلوا كمية كبيرة تاع بطاطا في وقت قصير، بلا ما تمرمدوا الكوزينة وتشفقوا على الزيت وتتحصلوا على بطاطا تكون مقرمشة وماشي شاربة الزيت. ديروا هذه الطريقة تاع طنجرة، يكون فيها شوية تاع الزيت، وتعمروها بالبطاطا القلية يعني بالبطاطا ديالكم. المهم برك الزيت تكون سخونة والفرن يكون متوسط. هنا دوك راني حطيت البطاطا، دوك نغطي عليها. يعني نخلي هذاك الغطيوه ديالها مشقوقه هكذا، باش كي يطلع البخار تاع الزيت ما راحش يعاود يفيض ويخلي النار تلهب. دوكا هنا بعد ما طابت نحيها كامل قباله، نحطها في كاش كسكاس هكذا باش نضمن اي قطره تاع زيت كانت فيها اي ريحه تروح. من بعد نشوف المرقه ديالي بعد حوالي 10 دقائق خلاص راهي غلات. نحط فيها البطاطا. المهم برك المرقه تكون يعني اكثر من البطاطا، هكذا باش نضمن باللي هذيك البطاطا راح تتشرب من هذيك المرقة وتتنفخ شوية وترطب. هكذا تتحصلوا على بطاطا تكون رطبة في الفم، شاربة المرقة قيس قيس. راكم تشوفوا هنا بعد حوالي 5 دقايق ضربت عليها الطلة، لقيتها شربت كامل هذيك المرقة الزايدة. هنا تقدروا ديروا لها شوية تاع اوراق تاع المعدنوس تاكلوها هكذاك. كاين اللي يديروا لها شوية تاع الخل الابيض، يعني قضية اذواق. المهم الوصفة هذه بزاف هايلة، وتقدروا ديروها حتى بالبطاطا مقلية البيتة. مثلا طيبتوا شاطت لكم هكذا بطاطا صبحت الغدوة من داك، تقدروا ديروا بنفس الطريقة تتحصلوا على أروع بطاطا شرمولة. إن شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم، ما تنسونيش بالتفاعل. نتلاقاو إن شاء الله في الفيديو المقبل بإذن الله، وابقى على خير.